وتشعل النار. يا حاج بركوك راهو ساكن في الدار، قول لي واش اللي صار في الانترنت شعل النار. قلنا وين راهي قعدة رمضان راحت بنت زمان، بارطاج عليها شام لمة الحباب كان يا مكان. وين راهي قعدة رمضان راحت بنت زمان، بارطاج عليها شام لمة الحباب كان يا مكان. الحجم قدر في الدرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات بيصار. يا الحجم قدر في الدرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات بيصار. عينك ايتك la connexion ضروري الحاجة ما تبانش، فاميليا قاع profil. حاج واش ابراهيم؟ واش راك الحاج؟ لاباس. صحتك؟ واش؟ الحمد لله. جيت برك ولا كنت ما عندك حاجة؟ والله جيت نروبوزي donc هو ال calme راني نروبوزي شوية، نحس بزاف. هو نهار اليوم مليح حامي، فيه العطش وفيه الهدوء، فيه الهدوء، فيه يطلب ال calme. رمضان اصلا يحب الهدوء، ما يحبش باش هو كيفاه يدير يعرق في الدم. صح. الدم يحكم في الدم يجري العروق، علاه تلقى الناس هايجه وتعيط والشرب والقلق. وانا عندي problème الحاج، ما نحبش ندير la sieste، ما لا غالب هي جاية هكا. انت ممنوع عليك la sieste، تجري برك parce que راك ثقيل وليدي. كلها بصح ما انت غلبك رمضان الحاج ثاني العياط بزاف الحاج، راك تقلق في روحك بزاف، غير بالعقل على روحك، راك كبير ماشي كيما كنت زمان. دوكا واحد يكبر يتهدن شوية. يا ودي ما تقدرش ابراهيم وليدي، ما تقلقش مع يوسف، يوسف جمرة. شوف انا هذاك. نسمعو يعيطوا على امو ويصوتي منا نهيج عليه، وهذيك والله هذيك. اللفعه هذيك تقدر لها انت ثاني، ما كانش ولكن اللي عندك يقدر لها. سربوب غير يتمشش. صح. هذاك انا وليت انا هذوك هما اللي يلعبوا لي على ال moral. صح. انا لو كان جيت معايا في ماريكا اللي الحاج، انا والله نديك عند كاش psychologue، parce que كاين بزاف تماك اللي يقدر- انا psychologue اني مهبول ولا؟ لا ما قلتش، لا les psychologues ما يديروش غير ما بالحال. إيه. كاين عندهم des techniques كيما par exemple l'hypnose. هذه la technique تاع l'hypnose، تخرج فيك عفساني ما كنتش دايرها في بالك كاينه فيك الحاجة. ماشي هذا. كاين tellement هذيك l'hypnose، les souvenirs قدم يعاودوا يخرجوا الحاج. والله. وترولاكسي وكلش، ودوكا راهم كاين في les applications justement طلعتها من قبيلة الحاج. واش نقول؟ انا نعطيك تسيي شوف peut-être. الزرق نمشي. مليحة الحاج. شوف خالتك. تبع. الحاج اسمح لي وقراك راقد. والله غير خفيت سبحان الله، جيت واحد الراحة. شوف راهم قاعدين يلهوث عليا هنايا، إيه؟ بعثني في عالم واحد اخر. إيه ما شيطان هذاك ولا معليش شيطان. تريح شوية، تريح. امريكان عنده امريكان في راسه. وانت واش راكي بخير؟ واش الخير؟ يا الحاج خير مازال. حبيت نقول لك حاجة بصح ما تبداش تعيط وتزعف. لا نعيط عليك، شو يعيط على مرته؟ شبيك هذا؟ حبيت نروح نشوف يما. bien sûr تقدري. هذا سؤال كاش واحد يسقسي لي يروح عند امه. وزيد انا ثاني خممت عليك بزاف، إيه. لازم ترتاحي انت ثاني شوية. الدراري هادو الدراري هادو c'est pour ça j'ai décidé إيه؟ من درك إيه؟ كي تروحي لامك إيه؟ شوفي روحي ديري على روحك كيما نقولوا، خدمي، روحي الحفافه، حفي شعرك، ديري coupe garçon، ديري les mèches. تخلعتي ولا؟ ايه. يا روحي خرجي على روحك يا سيدي. او قلت لك راكي مغبونه، عندك la liberté دوكا سبحان الله. ايه normal، انا حسيت باني حاقرك. donc الانسان لازم هو والمراة تاعو هكذا هكذا، كيما هو كيما هي، يخمم كيما انت. إيه. على بالي راكي بزاف في الدراري، عمرك راح تاكل خسارة هنا. على الاقل ت rattraper واش بقى لك. تعطيني ولا روحي جبدي direct، ما نجبد. تسقسيني ما والو. نجبد. مليون، زوج، ثلاثة، خدمي، روحي لامك، قصري شوية، دي معاك 15 ولا 20 مليون، قعدي شوية عند امك وروحي هذوك هي قريب ليها هذوك في البلاد في العاصمة، روحي قصري على روحك وتقلقي روحك ما والو. يا ربي يا ربي، كما فتحتها في وجهي الحاجة، ان شاء الله يفتحها في وجهك. ان شاء الله. يا ربي يا ربي، فتحها عليا، الله يعطيك حجة ثانية يا الله، ربي. إن شاء الله. يا ربي، هذا الله، اليوم فرحت مسكينة، مبروك فرحت. اليوم. ايه، روح خلي امك تريح تسهى شويه، خليها مسكينه مغبونه مغبونه مغبونه، سرح وليدي. صحيت وليدي يوسف، واش راك لاباس؟ السلام بويا. واش راك لابس شوية الصرفين؟ هذا الصرف هذا ما عندي عليه 13 mille. مسكين. ça va؟ بزاف. ابا نقول لك حاجه، ما تزعفش عليا. بكم اليوم اللي تجيني ما تزعفش ما تزعفش بيك انت وليديك شوية زعف على وليدو، انا نتقلق شوية هكذا بصح normal، ولي باباك. وانت تخاف عليا. كاش واحد يعطيك الصحه، خاف عليك ونخمم عليك وانت سنيك شوية شوية السوفه طايره، بصح والله غير خلاص décidé، والله ما زدت نعيط عليك، ça y est عييت، انا عييت من العياط. راني باين رومات عند صاحبي. ولا المشكل تقول فيها مزروبه، خايف ولا؟ الحاج هذا على بالك نركب البيس ونروح. déjà justement ضربه البيس هذه عييت انا ولدي، ماشي ركب البيس، اخي انت عندك ال permis؟ عندي بصح ما عنديش l'auto. انا شريت الطوموبيل دوك، راهو ال week-end نهار الاحد، انا شريت الطوموبيل، شريت هذيك البيضة اللي تحبها انت. العالية هذيك اللي يدير فيها حتى الموسيقى اللي قلت لي تاع هذاك compact. توباك. هذاك هو والقرع. انا كان هذه مسطول. علاه؟ normal اللي تعيشها، تعيش شبابك، عيش شبابك. c'est ça الحاج الاخضر que j'aime، اعطيني واحده. صح. هذا هو الحاج الاخضر ابويا. حجي. امسك حاج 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 حاج. راك بلي حجي؟ لاباس؟ حاج. الحمد لله حجي، انا برك سحقيتك في واحد الامر. واش وليدي جمال، واش؟ الحاجيه في الحقيقة انا جيت نقصدك على واحد الامر، دوك انا حبيت ندير واحد ال business انا واحد صاحبي، دوك راهو جاي العيد، قلت انا كاش ما نرفد فيها مصيرف على الحاج. والله ما ديرش الخماج هذاك تاع التبزنيز والديوانه والمشاكل، وبعد يولوا يقولوا نسيب الحاج الاخضر والديوانه ونحيك السلعه، علاه؟ وما تخدم مع حتى واحد، انا حي وتخدم مع واحد؟ انت دير مشروع تاعك خاص بك وحدك، فهمت؟ دير مشروع تاعك تشتك خفيف ومنا، دير un salon de thé، قهوة تساعدك، قهوة moderne كي شغل تاع سيدي يحيى، تجي كذا فيها الكاراوكي، غنى العشيه، يجوا هذوك les jeunes، الدنيا النواظر، ودير لهم بلاصة وين يشوفوا هذيك السينما 3D 7D ايه. كنت واش ندير الحاج؟ دوك نبكي ولا ما نضحك؟ تبكيش ما تبكيش، افرح وليدي افرح. لا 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 وليدي لا لا لا، حاجة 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 وليدي، حاجة حاجة حاجه. ربي يحفظك. حاجة وليدي، لا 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 لا، حاجة حاجة حاشا لي، لا سيدي، وش هذا المال يدير لكم هكذا؟ سبحان الله، المال مديون للرجال، ولا عاد المال كاين وما يتفاودوش الدار وما يفرحوش ولادك، علاه؟ تعود قربازه ميت به، تدي تحياو به. انا ثاني حاب نشوفكم كي تعودوا ولادي لاباس بكم، واحد فيلا، واحد دار، واحد منا، نفرح انا. يا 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 يا، حيد تيو، حيد تيو فرحات، طفي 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 العين، طفي طفي وليدي، صحي صحي، راك لاباس؟ نهارك مبروك. شوف نهار صعيب وانت راك قاعد تقايله ودنيا وقاعد تروزي في الفلوس. شيل يا الحاج شيل. إيه. مالا تروح تروح سرحك، تروح تروح لوليداتك باش ما تقضي لهم شوية ودعي لنا دعاوي الخير برك، هذا واش نقول لك. روح نعطيك من عندي مسريفه، شوف هاك، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، 9، 10، هاي هاك، شوف هاك هذا من عندي. الحاج سامحني، هذا كان حرام ما نديش. كيف حرام؟ راني نسرق انا؟ نعطيهم لك من عندي سيدي، مش تاع خدمه، من عندي، حبيت نعاونك يا سيدي، سبحان الله يا يدي برك، على بالي انت انسان اصيل، اديهم هلا ندي يا اخي وليدك راهم لاباس ولا؟ شوية الحاج. وقول لي l'électricité، قلت لك نهار سلكتو ولا مازال؟ مازال الحاج. هيا خلاص، هاي واحد، زوج. ولا تحلف الحاج ولا. هز هز. ولا تحلف الحاج. روح هيا. والعيد كاسي دراري ولا مازال؟ مازال. يا ترمى كسي روحك انت ثاني والمراة والدراري، كسي روحك ودعينا دعاوي الخير، كاين الخير. انا تو يقعد واحد فقير قدامي لازم يزهق. روح. والله ولا تحلف الحاج ولا تحلف. روح روح تكلم. ربي يهنيك، نبوسك صح. الله يسترك صح. ربي يهنيك، ربي يهنيك. إيه لازم الدراهم يفيدوا الفقير ويفيدوا الزوالي، لازم الانسان يكون هكذا généreux مليح. روح la piscine نسقم هنا. روح روح صلي صلي. نقيو هذه la piscine. الخير الحاج. اهلا خميس. واش راكي؟ روحي. واش راك دير؟ راني مع la piscine. قولي لي خميسه، الحاج. راجلك مازال toujours في هذيك العفسة تاع الرايس؟ bien sûr، مازالوا مازالوا. إيه، راه يتعب مسكين. ايه. وقلت الشي والدنيا. ايه الحاج. قول له قال لك الحاج الاخضر راني معاك. ما كاش منها. والله انا نشجعو، قول له قال لك نمونك حتى دراهم نزيد لك معايا باش يربح الاخر تاعو. c'est bien الحاج، والله غير يفرح ها. راك شي كان جاري، قلت نعاونو، واليوم راني مليح، راني زهوان. parce que الحاج normalement انت راك contre la politique. انا وال vote. البارح كنت ما نعرفش البشير، بصح اليوم تكاكيت شوية مع روحي، قلت والله علاش ما نعاونوش مسكين؟ واش فيها؟ احنا جيران، من نلقاو بعضنا الجيران. c'est bien، عندك الحق الحاج. وينجح ان شاء الله، يسلمونا. ان شاء خير الله. هذا. ان شاء الله يا ربي. روحي برك، راهي لتحت فاطمة لداخل، روحي لداخل هاي فاطمة. خلاص خلاص، صح الحاجه. الله يسهل، روحي روحي. فاطمه، فاطمه. احكي لي، قولي لي يا خميسه وشو صاري فيا، ما رانيش مأمنة. الحاج قلت له خليني ولا تحب يا اخي، هو كيقولوا علي ما بدا يعيط، قال لي روحي قعدي شهر. ايه وش يقول لي؟ كانت قلت له اليوم ما نقدرش نعجن، قال لي ما كان له تعجني، قال لي نروحوا نفطروا في ال restaurant وناكلوا غير اللحوم. قاعدة نخسر فيه، ما امنتش. واش يزيد يقول لي خميسه؟ قال لي روحي الحفافه. الحاج. ايه الحاج، قال لي قطعي شعرك، ديري les mèches، قال لي وتحبي تخرجي خرجي، قال لي روحي لبنان ديري l'esthétique. c'est bonne nouvelle. استناي، قال لي وحبيتي تخرجي مع حبيبتك خميسه، قال لي راجلها politicien وهي تعرف الناس. شوفي، déjà اليوم عندي حبيبتي لويزا حنون راهي دايرة سهره في البابور، واش نقول لك، jusque لازم نروحو. لويزا حنون، لويزا حنون. ايه يا اخي، حبيبتي. حبيبتي، انتم تعرفوا بيناتكم. bien sûr، voilà، donc اليوم راهي عرضتني نديك معايا. شوفي، اليوم نحي لك على خاطرك يا حنوتي، اليوم شوفي كيما عمرك خرجتي. بصح راني خايفة يا الحاجه، انايا نعرفوا نعرفوا. non، ما تقلقيش روحك. إيه، ما تقوليليش، ما تقوليليش إيه، ما تقلقيش روحك. إيه، زعما نروحو نشربو لاتاي، نروحو نقصرو، ها ندير les mèches، يا خا بصح راني خايفة، راني خايفة. لا لا لا، لا ما منه. تقلقيش روحك. راني خايفة منه يا اختي، كاش يخرج لي كاش خرجه ولا انا الحاج نعرفو. ابراهيم، نمشي بويا، تعلموني في بويا، هذا مشي بويا يا مسحور، يا نقول لك حاجه، قري قري هذا. يا ودي، انا هذايا ماشي راجلي، ماشي الحاج اللي نعرفو. انا كان يقعد هكا يساعدني، pour une fois قال لي وليدي. بابا هكذا jamais. انا ما فهمتش علاش راكم تريكلاميو، حبيتو يكون هكذا يبقى راهو هكذا، راهو عاقل، هذه هي. بصح my heart will go on، ما نقدرش نخلي الحاجة هكذاك دقيقة. دخلها النغمة تاع سيلين ديون، اي مار دو جوار. حاج. ها جا وليدي. بصح علاه الحاج؟ واش راك؟ كيف هاد الشميسه كاع، رمضان يا رمضان وانت معقب الخدمة هذه؟ انا نبدل على روحي، انا وليدي راني en forme. غادي يشوفونا الجيران، الحاج يقول لك ولادو فاشلين، ولادو ما يعاونوش. لا لا لا. ولادي نحبهم يريحوا، نحبهم يرتاحوا، انا نحب نعقب الوقت، عباك حنا القايله مليحة لينا هذه، انا راسي راس القايله يعيطوا. بصح ماشي مليح الحاج. على كل حال انا جيت نقصدك في حاجة الحاج. واش يا وليدي؟ المراة في ماريكان هذا وين عيطت لي She want to buy some clothes for بيكسو. ها؟ حابة تشري شوية حوايج البيكسو. هيا واش لازم حنا؟ حبيت نبعث له شوية حوايج، دراهم باش تشري له شوية حوايج وباش يدير شوية natation، parce que ليه تما كاع الكلاب يديروا natation الحاج. ابعث مليح الحيوان، ابعثوا. شحال نبعث له الحاج؟ ابعثوا واحد 2000 ولا 3000 دولار، ابعثوا دولار. 2000 دولار الحاج؟ ولا مشكل. يعطيك الصحة الحاج. هانيك علمتني. الله الفرح. لا لا. يستاهل الحاج. نبعثوا له. من بعد تشوف سكايب نولي لك تشوف اللي ماشي يستاهل. ماهيش خسارة 3000 دولار في كلب، وراه مشكل. الله يسلمك الحاج. حتى ل 5000 دولار مليح، يفرح مسكين. الله يسلمك. يفرح مال العقون هكذا يفرح وليدي. صح. قول لي ابراهيم، سقسيك برك. هذيك تاع قبيل على بالك عجبتني بزاف، هذيك تاع هذيك اللي خلاتني متعه. هذيك. اللي نتخيل. تاع قلت لي عطيني ديرها لي. راه occupé الحاج. والله غير مليحة مليحه، عطيني نشوفها، راهي لايقة بيا على الكيف. راك سير الحاجة حاب تشوفها. والله غير عجبتني، دارت لي واحد الاسترخاء. voilà هذه هي، هذه هي، هذه هي. مليحة، إيه. ايه ابراهيم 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 وين راك؟ وين راهم خاوتك؟ وين راهم خواتاتك؟ وين راهم خاوتك؟ من هي الحاج. وين راهم؟ حتى اخدم اخدم يخدم باع قاعد غير مطوعن يخدم. ندوك اخدم اخدم. ابراهيم يوسف يوسف وين راه يوسف؟ كريمة وجمال وين راهم؟ فاطمة راس الهم وين راهي هذيك المصيبة؟ اليوم ندقدق الراس تاعك، اليوم الراس تاعك ليك انا اللي. عيني.